هل ممكن مكملات الحديد او الكالسيوم اللي بتاخدها كل يوم تقتلك؟ انا دكتور محمد صقر، وصدقني 90% من الناس اللي بياخدوا الفيتامينات بياخدوها بطريقه مش مظبوطه، فبتسبب لهم تسمم، ممكن تسبب مشاكل في الكلى او حتى فشل كبدي. في الفيديو ده هقول لك على الجرعات الامنه للفيتامينات، ازاي تتناولهم صح، وامتى الفيتامين او المكمل الغذائي يتحول لسم بيمشي في دمك. خليك معايا للاخر. كم مره بناخد الحديد والكالسيوم وفيتامين د والمغنيسيوم والزنك ويحصل لنا منهم اعراض جانبيه، وممكن لا قدر الله يحصل منهم تسمم. هقول لكم الجرعات الموصى بيها لكل فيتامين او مكمل غذائي، واهميته للجسم والمصدر الغذائي لكل عنصر غذائي. واحد، الحديد. الجرعه الوقائيه من الحديد 18 مللي جرام في اليوم. التسمم بيحصل لو خدت اكتر من 45 مللي جرام، ده طبعا ممكن يسبب الم في المعده ويسبب غثيان واسهال. لو الجرعه زادت عن 60 مللي جرام للاطفال، ده ممكن يسبب تسمم حاد ومشاكل في الكبد. اهميه الحديد للجسم ايه؟ ان هو بيدخل في تكوين الهيموجلوبين المسؤول عن نقل الاكسجين في الدم، وضروري جدا لصحه العضلات والجهاز العصبي. وكمان الحديد بيعزز المناعه وبيساعد في المقاومه ضد العدوى. مصادر الحديد الغذائيه، الحديد موجود في اللحمه الحمراء، الكبده واللحم البقري والدجاج، موجود في الاسماك، السردين والتونه، موجود في البقوليات، العدس والفاصوليا البيضاء والحمص، موجود الحديد في الخضار الورقي زي السبانخ والملوخيه، موجود في المكسرات، الكاجو، اللوز، موجود في البنجر، موجود في العسل الاسود. افضل مكمل غذائي في مصر متوفر فيه حديد الفيروسانول او هيمافورت، دول ككبسولات، وللاطفال في الفيروكور شرب. اثنين، الكالسيوم. الكالسيوم الجرعه الوقائيه منه 1000 ل 1200 مللي جرام في اليوم. التسمم بيحصل لو خدت الجرعه زادت عن 2500 مللي جرام، ده ممكن طبعا يسبب كوارث، مشاكل في الكلى او اضطرابات في ضربات القلب. طب ايه هي اهميه الكالسيوم لجسمنا؟ هو طبعا ضروري جدا لصحه العظم والسنان ومنع الهشاشه العظام، بيلعب دور اساسي في انقباض العضلات وانتقال الاشارات العصبيه، بيساعد في تجلط الدم وتنظيم ضربات القلب. طب ايه هي مصادر الكالسيوم الغذائيه؟ هو موجود طبعا في منتجات الالبان، اللبن والجبنه والزبادي، موجود في الخضار الورقي، السبانخ والبروكلي، موجود في المكسرات، في اللوز، في السمسم، موجود في الاسماك زي السردين والسلمون، موجود في البيض، موجود في البقوليات، الحمص، الفاصوليا البيضاء. افضل مكمل غذائي متوفر فيه كالسيوم في مصر هو اوستيو كير او كالسيوم دي 3 اف. 3، فيتامين د. فيتامين د الجرعه الوقائيه في اليوم منه 600 ل 800 وحده دوليه يوميا. التسمم بيحصل لو خدت جرعه زادت عن 4000 وحده دوليه يوميا، ده ممكن يسبب طبعا ارتفاع كبير في الكالسيوم في الدم، وبالتالي هتحصل مشاكل كبيره في الكلى. اهميه فيتامين د للجسم، هو بيساعد في امتصاص الكالسيوم فبيقوي العظم ويمنع الهشاشه، بيعزز المناعه ويحمي من العدوى، بيلعب دور في تحسين المزاج وتقليل خطر الاكتئاب. مصادر فيتامين د الغذائيه ان احنا نتعرض لاشعه الشمس لمده 15 ل 30 دقيقه يوميا، موجود في الاسماك الدهنيه زي السلمون والتونه والسردين، موجود في البيض، موجود في منتجات الالبان المدعمه بفيتامين د، موجود في الكبده الحيواني، موجود في المشروم اللي هو الفطر. افضل مكمل غذائي متوفر في مصر الديفيد 3 او اوستيوجاب دي 3. 4، المغنيسيوم. الجرعه الوقائيه من المغنيسيوم من 310 ل 420 مللي جرام يوميا. التسمم بيحصل لو خدت اكتر من 350 مللي جرام من المكملات، ده ممكن طبعا يسبب اسهال ومشاكل في التنفس وضعف في العضلات. طب ايه هي اهميه المغنيسيوم للجسم؟ هو طبعا بيساعد في ارتخاء العضلات وتقليل التشنجات، وهو ضروري جدا لانتاج الطاقه والتمثيل الغذائي، بيلعب دور مهم جدا في تنظيم ضغط الدم وصحه القلب، وبيساعد في تحسين النوم وتقليل التوتر. طب ايه هي مصادر المغنيسيوم الغذائيه؟ موجود طبعا في المكسرات، في اللوز، الكاجو، الجوز، موجود في البقوليات، في العدس، في الفاصوليا، في الحمص، موجود في الخضروات الورقيه زي السبانخ والسلق، موجود في البذور زي الكتان والسمسم ودوار الشمس، موجود في الشوكولاته الداكنه، موجود في الاسماك زي السلمون والماكريل. افضل مكمل غذائي متوفر في مصر مغنيسيوم بي 6 او سلوماج. 5، الزنك. الجرعه الوقائيه من الزنك من 8 ل 11 مللي جرام يوميا. التسمم بيحصل لو خدت جرعه زادت عن 40 مللي جرام في اليوم، ده ممكن طبعا يسبب قيء وخلل في جهاز المناعه. اهميه الزنك على فكره لجسمنا، هو ضروري جدا لتقويه المناعه وتسريع التئام الجروح، وبيحافظ على صحه الجلد والشعر، وبيساعد في تحسين وظائف الدماغ والتركيز. بيلعب دور مهم جدا في انتاج الهرمونات، خاصه هرمون الذكوره اللي هو التستوستيرون. طب ايه هي يا دكتور مصادر الزنك الغذائيه؟ هو موجود في اللحمه الحمراء، اللحمه البقري بقى والكبده، موجود على فكره في المكملات، موجود في المأكولات البحريه، المحار، الجمبري، التونه، موجود في المكسرات، الكاجو، اللوز، موجود في البقوليات، العدس والحمص، موجود في البذور زي الكتان والسمسم والقرع، موجود في منتجات الالبان، الجبنه واللبن. افضل مكمل غذائي فيه زنك متوفر في مصر زنكوفيت او اوبتي زنك. في نصايح مهمه جدا لازم نركز فيها، حاول الحصول على العناصر دي من الطعام الطبيعي بقدر الامكان، ما تتناولش المكملات بجرعات عاليه الا بعد استشاره الطبيب. يا ريت ما نخلطش مكملات الحديد مع الكالسيوم، ما تاخدش الحديد والكالسيوم مع بعض لانهم بيتعارضوا في الامتصاص. نتناول مكملات الزنك والمغنيسيوم بعيد عن مكملات الحديد للحصول على اقصى فايده. لو عجبك المحتوى اعمل لي لايك وشير وكومنت واشترك على قناتي وفعل الجرس عشان يوصلكم كل جديد، ويومكم جميل.